ليستر عنده مباراة مثل ما أشار كابتن عزيز أيضا مع ريال وتيرني، وفي خط الوسط بارتي وشاكا، هو دائما مستقر على نفس التشكيلة. الطريقة تعطي مرونة في اللعب الهجومي، ولذلك دائما يستقر على نفس الأسماء، وأوديغارد ومارتينيلي، وأمامهم لاكازيت. الطريقة اللي يلعب فيها دائما تعطيه مرونة في اللعب الهجومي، شاهدنا تفاهم واضح بسبب الاستقرار واعي في خط الدفاع. يلعب في وسط الملعب بثلاث لاعبين، ديسون وماندي ودوزري هيل. ايضا ثلاثي في وسط الملعب، ثلاثي في الجانب الهجومي، بارنز وإيناتشو والبرايتون. بالسابق كان يعني ملعب هناك في ايضا لاعب افضل لاعبين ماديسون اللي ممكن يشكل خطوره. اعتقد ماديسون على الورق في هذا المركز، لكن مع مجريات اللعب يدخل الى عمق إيناتشو، لان لسببين: السبب الاول مميز بالتسديد، والسبب الثاني عنده امكانيه كبيره جدا في اللعب بسم الله الرحمن الرحيم. للزميل العزيز عبد العزيز النصر والزملاء في الاستوديو التحليلي، التحية لكم أيها الكرام، أيها الأحباب، مشاهدينا متابعينا عبر قنوات BeIN Sports، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير ومحبة. يستضيف ليستر ذئاب ليستر بالمركز الثاني عشر ب33 نقطة. مباراة انتظر فيها الكثير أيها الأحباب أيها الكرام. أنتوني تايلور أطلق صافرة ليستر وتقاليد لقاءات أرسنال وليستر أن تكون المباراة فيها 4-3-3 هي طريقة اللعب للسيد بريند روجرز مدرب فريق ليستر، الفريق الذي يلعب على يسار الشاشة بلونه اللون في مباراة اليوم. على يمين الشاشة بألوانها المعتادة الحمراء والبيضاء الأرسنال. يدخل هذه المباراة رامز لحراسة المرمى سواريز إلى كيران تأني بتمريرة وبثقة كبيرة. عائد الكرة جابرييل يلعب الكرة للأمام جابرييل ومحاولة، ولكن طالت الكرة من جانب أوديغارد وإلى رمية تماس. رمية تماس لصالح فريق ليستر سيتي، محاولة للتقدم من جانب ناتشو، تستخلص الكرة بعد ذلك وتمر إلى رمية تماس. واستفهام من جماهير ليستر إلى الآن ما زال في حالة غياب حتى حين اللحظة، ما زال في حالة غياب حتى حين اللحظة. ميندي تقدم للأمام وتمريرة